اللهم لك الحمد حمدا نبلغ به رضاك، ولك الحمد على حلمك بعد علمك، ولك الحمد على عفوك بعد قدرتك، ولك الحمد كما أنعمت علينا نعما بعد نعم، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بمحمد عليه الصلاة والسلام. لك الحمد على كل حال، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ولك الحمد على نعمك التي لا يحصيها غيرك، ولا إله إلا أنت، نحن السائلين الذين أعطيت فلك الحمد، ونحن المخطئين الذي عفوت فلك الحمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم يا من هو في الأرض إله وفي السماء إله، يا من له عنت الوجوه وذلت لعظمته الجباه، يا من يجيب المضطر إذا دعاه ويسمع العبد إذا ناجاه، يا من ليس معه إله يدعى ولا رب يرجى ولا خالق يخشى، نسألك أن تستجيب دعاءنا ورجاءنا، وأن تحقق لنا آمالنا، وتصلح قولنا وعملنا. اللهم يا عظيم تواضع لعظمته كل شيء، يا عزيز ذل لعزته كل شيء، يا أحسن الخالقين وأحكم الحاكمين، يا مقيل العثرات وغافر الزلات، يا من تنزه عن الشبيه والنظير، يا من يجيب المضطر إذا دعاه، يا من لا يقي ولا يصرف الشر إلا هو، يا من لا يضار جاره ولا يا من قدر فهدى وله الأسماء الحسنى، يا من لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، يا من إذا أراد شيئا قال له كن فيكون، يا من يحيي العظام وهي رميم، يا من خلق الإنسان في أحسن تقويم، يا أرحم الراحمين ومولى المتقين وولي المهتدين، يا من بيده نواصي العالمين، يا من لا يخيب رجاء العاملين ولا يهدي كيد الخائنين، ولا تنفعه طاعة الطائعين، ولا تضره معصية المسيئين، يا من يطعمني ويسقين ويميتني ويحيين، يا من نطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين، يا من لا يمله الدعاء ولا تنقص خزائنه من العطاء ولا يخيب فيه الرجاء، يذل من يشاء ويعز من يشاء، يا من هو الواحد الأحد والذكر والسند، يا قريبا لمن دعاك وحليما على من عصاك، يا من مننت علي برعايتك ولطفك ما لم أكن له كفوا ولا مستحقا، تماديت في التقصير فأوسعتني حلما، وأسرفت في الغرور فلم ترهقني من أمري عسرا، وما فعلنا ذلك يا إلهي تجاهلا لأمرك ونهيك، ولا استخفافا بوعدك ووعيدك، ولا تعرضا لعقوبتك وسخطك، وقد مضى يا إلهي ما مضى من عمرنا، ولا ندري ماذا ينتظرنا بالغيب، ولا ما يخبئ يوم العرض الأكبر في صحائفنا، سبحانك اللهم ما أهوننا عليك وما أحوجنا إليك، لا نعتز إلا بك ولا نتذلل إلا إليك. اللهم يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد، يا مقلب القلوب، يا حي يا قيوم، يا مالك الملك، يا عالم الغيب والشهادة، يا ذا الجلال والإكرام،
نسألك بنور وجهك الذي ملأ ركان عرشك وبقدرتك ورحمتك أن تهب لنا قلبا تقيا نقيا لا كافرا ولا شقيا. إلهنا لا يرد غضبك إلا حلمك ولا ينجي من عقابك إلا عفوك ولا يدخل جنتك إلا رحمتك. فإنا يا رب ضعفاء متضرعين إليك نستجير بك من كل بلاء فاجرنا. اللهم ارحمنا إذا انقضت من الدنيا أيامنا وأتفت عند الموت أحلامنا وأحاطت بنا الأقدار وشخصت الأبصار وعلى الأنين وعرق الجبين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم أنت الصمد المقصود ذو الكرم والجود والعطاء الممدود. أنت العزيز الباقي لك العز والبقاء تجير من استجارك وتحفظ من لجأ إليك وتغني من توكل عليك وتعز من اعتز بك وتؤمن الخائف وتنصر المظلوم وتعطي المحروم. لك الحمد كثيرا بكرة وأصيلا. هربنا اللهم إليك من سيئات أعمالنا ومن كبائر ذنوبنا ووقفنا ببابك وليس معنا وسيلة إلا رحمتك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. إلهي إلى من نشتكي وأنت العليم القادر؟ أم بمن نستنصر وأنت الولي الناصر؟ أم بمن نستعين وأنت القوي القاهر؟ أم من ذا الذي يغفر ذنوبنا وأنت الرحيم الغافر؟ العليم بما في السرائر الخبير بما تخفيه الضمائر. من ذا الذي يدور كسرنا وأنت للقلوب جابر؟ يا من هو فوق عباده عظيم وقاهر. يا من هو مطلع عليهم وناظر. يا من هو الأول والآخر والظاهر والباطن. يا من عليه يتوكل المتوكلون ويا من إليه يلجأ الخائفون. يا مفرج الكربات ويا غافر الخطيئات وقاضي الحاجات ومستجيب الدعوات وكاشف الظلمات ودافع البليات وإله الأرض والسماوات. نسألك اللهم ألا تحجب دعواتنا ولا ترد مسألتنا ولا تدعنا بحسرتنا ولا تكلنا إلى حولنا وقوتنا وارحم عجزنا وفاقتنا. فقد ضاقت صدورنا وتحيرنا في أمرنا وأنت العالم بسرنا وجهرنا المالك لنفعنا وضرنا القادر على تفريج كرباتنا وتيسير عسيرنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم اغفر لنا الذنوب التي تورث الندم واغفر لنا الذنوب التي تأتي بالسقم واغفر لنا الذنوب التي ترد الدعاء واغفر لنا الذنوب التي تعجل بالفناء واغفر لنا الذنوب التي تجلب الشقاء. سبحانك ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.